السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد لي أوقاتكم يا أحبابي. أهلا ومرحبا بكم. أحمد صالح وفي سلسلة جديدة واحترافية في صناعة المحتوى في برنامج مايكروسوفت باوربوينت، وهذه اللقاءات رح تخصص لتصميم مشاريع متكاملة، لكن نحن رح نجزئها إلى فيديوهات قصيرة. كل يوم إن شاء الله رح ننزل جزء من هذه الفيديوهات. الفكرة بالموضوع نحن نصمم مشاريع بفيديوهات بسيطة وقصيرة، ما يكون الفيديو بمدة زمنية طويلة يتعبكم، ورح نغطي أفكار بسيطة بكل فيديو. بأول مشروع معنا هو تصميم كتاب ثلاثي الأبعاد متقلب الصفحات، والمحتوى رح يظهر من داخل الكتاب أيضا على شكل ثلاثي الأبعاد، وأيضا رح يكون هذا المحتوى متحرك وتفاعلي. وهذه الفكرة إبداعية وجديدة على المستوى العربي بالعموم. كيف ممكن نصمم هذه التأثيرات؟ فلذلك نحن في المرحلة المبتدئة أو في المدخل لهذا المشروع رح نحتكم إلى القواعد اللي رح نشتغل عليها. فلذلك كن يعني معي خطوة بخطوة بهذا الفيديو لحتى بالحلقة الجاية أو باللقاء القادم تكون مستعد للإتمام معي بهذا المشروع. أصدقائي، خلني أبدأ باستعراض بعض المهارات اللي نحن محتاجينها لتصميم كتاب ثلاثي الأبعاد، وفقط في باوربوينت، منا محتاجين أي خدمات خارجية من خارج مايكروسوفت باوربوينت. خلينا نتوجه إلى قائمة الإدراج أو اللي هي الإنسيرت، ومن شيبس اللي هي الأشكال رح نختار مستطيل. شو رح نختار؟ مستطيل، وبرسم مستطيل على هيئة غلاف، يعني بيناسبني بطول وعرض معينين. كلام جميل لحد الآن. بختار له بدون خط رسم، وإذا حبيت انك تغير لونه للون معين ما عندك مشكلة بالموضوع. خلني اختار مثلا هذا اللون، ورح نسميه على سبيل المثال بيج 1، أي صفحة أولى. كلام جميل. لو نقرت باليمين الآن وتوجهت إلى فورمات شيب أو تنسيق الشكل، وتوجهت إلى التأثيرات، وعندي من التأثيرات أو من التنسيقات تنسيق ثلاثي الأبعاد 3D روتيشن، هي استدارة ثلاثية الأبعاد، واخترت مثلا على سبيل المثال هذا النمط، فهو البرنامج مباشرة رح يعطيني إيحاء ثلاثي الأبعاد لشكل المستطيل. الآن لاحظ لو عملت ديبليكيت لهذه الشريحة، يعني تكرار، وبالشريحة رقم 2 فعلت أيضا الاستدارة، وقلت له لكن في المحور الأفقي اعمل لي استدارة بنسبة 180 درجة، قلب 180 درجة أفقيا، واستخدمت تأثير الانتقال المورف. الله الله، لاحظوا الاستدارة الجميلة اللي حصلنا عليها لهذا الشكل. خلنا نعيد البريفيو مرة تانية أو المعاينة لحتى نشوف الاستدارة. لكن الفكرة بالموضوع أنه أنا مش قادر أصمم كتاب على هذا الشكل. ليش؟ قال لأن التدوير كان من محور المستطيل بالضبط، أما الكتاب رح يكون في عندي صفحة يمين وصفحة يسار، فرح يتحرك ويكون معاي هذا القطر هو المركز لتدوير ثلاثي الأبعاد. كيف ممكن أنا أخضع البرنامج وأولد فكرة استدارة بتناسبني كطي صفحات كتاب؟ لذلك راح أقوم بحذف هذه الشريحة، وهذا الشكل برجعه للوضع الافتراضي من الاستدارة. تمام. الآن راح أخذ كنترول+D تكرار مستطيل آخر، وبضعه جنب منه بالضبط تماما، وبختار له طبعا بدون النص الموجود، راح أقوم بحذفه، وبختار له بدون تعبئة، ليس لون أبيض إنما بدون تعبئة، نو فيل، بدون تعبئة. بضغط مفتاح الشيفت أو الكنترول وبحدد المستطيل الآخر وبعمل جروب، يعني كنترول+G، أو أنقر باليمين وبختار جروب. أصبحوا الشكلين عبارة عن شكل واحد، لكن الشكل الثاني هو مش موجود على العلن. تمام. الآن راح أتوجه إلى التنسيقات ثلاثية الأبعاد، ومن استدارة 3D بختار نفس المظهر أو نفس الوضع اللي كنت أنا مختاره في تأثير ثلاثي الأبعاد. لاحظ معي الآن لو أنا اخترت ديبليكيت لهذه الشريحة وبرجع إلى هذا الشكل طبعا كاملا، ليس لشكل واحد إنما هو شكلين للجروب كامل، وبختار استدارة بنسبة 180 درجة. فمنلاحظ قلبة الكتاب وين صارت؟ صارت على الشكل الثاني أو الطرف الآخر. تمام. بمعنى أن الآن التدوير أصبح من هذا الضلع اللي هو عبارة عن منتصف في الشكلين مع بعضهم البعض. ولو طبقت الآن من الانتقالات تحويل المورف راح نشوف تأثير فتحة الكتاب أو تقليب الكتاب بشكل 3D غاية بالجمالية وغاية بالروعة. وهذا هو المبدأ الرئيسي
يلي رح نستكمل عليه المشروع في تصميم كتاب ثلاثي الأبعاد متقلب الصفحات، والمحتوى رح يظهر بين الصفحات على شكل ثلاثية الأبعاد، وأيضا مع انيميشن وأشياء جدا احترافية ومثل ما بيقولوا أيضا خرافية. فأتمنى منكم التفاعل والتواجد حتى نستكمل مسيرتنا لتصميم مشاريع احترافية وأبداعية مع أحمد صالح في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. وانتظرونا في لقائنا الجديد لنستكمل هذه السلسلة، وأترككم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.